مرحبا، أنا رغد. ولو ما شفتوا الفيديو هذا حاليا أنا بعمل تحدي اخترعته بنفسي، وهو تحدي ال A to Z Fan Arts. إني أرسم شخصية عن كل حرف من حروف اللغة الإنجليزية، والحرف الثاني هو B for Bell. وتقرر إنه شخصية الحرف الثالث هو كات نوار، فترقبوه قريبا. ولو حابين تشاركوا بعملية التصويت للمرات الجاية تابعوا انستغرامي وحطوا لي اقتراحاتكم بالكومنتات للشخصيات الجاية اللي حابين أرسمها. غالبا بحاول أمشي ورا رأي الأغلبية. في هذا الفيديو حبيت أتكلم شوي عن قرار شخصي أخذته مؤخرا، وقلت بلكي يفيدكم زي ما أنا استفدت من هذا القرار. أنا قررت إني أتحجب. لا بستهبل، أنا محجبة أصلا. أوكي. أنا قررت إني أبطل أسمع أغاني هسا، عشان تعرفوا أهمية الفكرة هاي عندي. الصراحة يعني أنا كان عندي إدمان على الأغاني، وهذا الاعتراف مو سهل علي بالمرة. من وين أدمنت الأغاني؟ هلأ أنا شغلي غالبا بيكون رسم على أنيميشن على تصميم وهيك أمور، يعني نوع من الشغل بيسمح للواحد إنه يسمع لإشي وهو بيعملها، ما بيحتاج تركيزي الكامل. وهاي الثغرة هي اللي دخلت من خلالها الأغاني لحياتي اليومية. بالأول كنت بقول لنفسي إنه الأغاني هاي ما بتشتت انتباهي، بالعكس بتخليني أركز أكثر وأظل صبورة على الشغل لفترات طويلة. لكن الحقيقة هي إني كنت بكذب على حالي، وما انتبهت على مدى الضرر اللي كانت تعمله فيه غير بعد ما بطلت هاي الأمور. بس خليني ما أستعجلكم وأمشيكم معي بالمشوار هذا حبة حبة. زمان كانت الأغاني عندي شي بيعبي كل الفراغات بحياتي، وأنا بالسيارة ولا وأنا على الكمبيوتر بشتغل ولا بلعب ولا بمشي ولا حتى بدون سبب. وكنت يمكن بالساعات في طن ورن وتزمير مستمر براسي. بس كنت أقول إنه يا أخي شو فيها، يعني بدونها أنا بمل، صح؟ لحد ما سمعت عن عدد من الفتاوي عن تحريم الأغاني، ومقولة إنها تميت القلب. هسا أنا ما بدي أدخل كثير بالفتاوي وسبب التحريم والأدلة والأحاديث، لأنه هذا مو مكاني، والأصح إنكم تشوفوا مصدر شرعي رسمي. بس عموما صدق من قال إنه الأغاني تميت القلب. طيب، هون أنا قررت إني أقطع الموضوع هذا كله، لكن ما قطعت فورا، كان في تدرج مقصود. بالبداية كنت أمنع نفسي من الأغاني في أول جزء من اليوم، وأسمح لنفسي بعد ما أخلص كمية معينة من الشغل مثلا. وبعدها بلشت أستبدل الأغاني بأشياء تانية مثل كتب سمعية أو محاضرات وأنا بشتغل. وبعدها بشوي صرت أستخدم فيديوهات study with me، مش اللي بيحطوا موسيقى، فيديوهات اللي بيحطوا فيها أصوات الحياة الطبيعية اللي عندهم، صوت الهواء والشجر والطيور والشارع وغيره. وكنت بعمل هيك وأنا حاطة الهدف اللي في بالي من الأول، هدف إني أوصل لمرحلة إني أتعود أشتغل على صمت وهدوء وما أسمع شي بالمرة. وفعلا تدريجيا وصلت هالمرحلة. هسا يمكن بسمع أغاني غير، يعني مرة بالشهر شي 10 دقائق، بس أنا بحاول أخلي نفسي إني ما أسمعهم أبدا بالمرة. واستثنيت من هاي القاعدة الموسيقى اللي بستخدمها بالفيديوهات أو الأنيميشن أو اللي بعملهم لشغل، يعني الأشياء اللي فيهم ضرورة. وكمان فيديوهات اليوتيوب اللي أنا بشوفها للكلام اللي فيها أكثر من الموسيقى اللي فيها أصلا، أو الأفلام أو الإعلانات، يعني هاي الأمور. بس لعله الله يهديني وأصير أحسن من هيك كمان. طيب، من هاي النقطة بلشت ألاحظ تحسنات في أدائي بشكل عام. صار مخي مفتح أكثر، صرت أعرف أرتب أفكاري أحسن من الأول، وشوي شوي أسرح أقل من الأول. ومش صح حكيت لكم إني هسه صرت أشتغل على صمت. اكتشفت إنه فعلا إنه الشغل على صمت بيحسن من تركيزي، سبحان الله من كان يعتقد هذا. في حالة يعني صارت تصير معي مرات وأنا بشتغل، حالة من التركيز العميق، يعني بصير اندمج كليا مع المهمة اللي بإيدي وأنسى كل إشي حوالي. لما أدخل حالة التركيز العميق هاي بصير شغلي أحلى وأرتب وأسرع كمان، وبصير يعني أكتشف وأتجنب شوية الأخطاء الصغيرة والسخيفة اللي كنت أعملها دايما، وأنتبه للتفاصيل أكثر. لاحظت كمان فرق بطريقة تفكيري تجاه شوية أمور، وفرق بشخصيتي. صعب أشرح لكم الموضوع لأنه طويل شوي، بس أحسن عبارة بتوصف الفرق بين الحالتين اللي مريت فيهم إنه حالتي الأولى كان فعلا قلبي ميت. بالختام، مفتاح التغلب على الإدمان هو إنك تعترف إنك مدمن وإنه هذا الإدمان فعلا بضرك.
أنا بتكلم عن أي نوع من الإدمان ترى، لو كان إشي تافه مثل الأغاني ولا إشي خطير مثل التدخين والفيب أو اللي أسوأ منها حتى. أغلب المدمنين ممكن ينكروا إنهم مدمنين أصلا، وبيقولوا عبارات مثل أنا مسيطر على الموضوع، لو بدي أبطل ببطل متى ما بدي، أنا بس ما بدي أبطل، وإلى آخره. أو حتى ممكن ينكروا إنه هذا الشي مضر أصلا، لا ممكن يقولوا إنه لا إله فوائد مثل كذا وكذا. وقتها لازم هذا الإنسان يجلس جلسة صحية وصريحة مع نفسه، بدون تجميل للواقع، بدون مساومة مع الحقيقة، ويفهم إنه هذا هو تأثير الإدمان. الإدمان بيخليك تحبه، بيخليك بدك إياه مع إنك عارف شو بيعمل فيك. هو شي بيسيطر على الإنسان نفسياً في المقام الأول، شي بيتحكم بإرادتك بعقليتك، وهذا أخطر شيء عليك. شو في عوارض أسوأ على الإنسان من خسارته لتحكمه بذاته؟ الخطوة الأولى للتغلب على أي إدمان هي الإقرار بهذا الإدمان المضر، وهاي برأيي الشخصي الغير خبير بهذه الأمور هي أصعب خطوة أصلاً، لأنها بحاجة مش لقوة جسمية خارجية وعضلات ولا أدوية تساعدك، لا، هاي محتاجة إنك أنت تكون شخص قوي نفسياً، وبدك بقوتك النفسية هاي تتغلب على إرادتك للشي اللي أنت مدمن عليه. وقتها الخطوات اللي بعدها كلها بتهون. وكمان برأيي الشخص الغير خبير بهذه الأمور، القوة النفسية شيء زيه زي عضلات الجسم، قابل للتمرين والتقوية. يعني لو يا أخوي وأختي المشاهدين أنتوا شايفين نفسكم ضعاف أمام إرادتكم السيئة، ترى هاي مش طبيعتك اللي خلاص ميؤوس منها، لأ، هاي مهارة بتتحسن مع التدريب. ابدأ درب قوتك النفسية على أشياء بسيطة. أولاً صوموا أحياناً، أو امنعوا نفسكم تشتروا الكيكة اللي نفسكم فيها غير بعد ما تنجزوا شي مهم مثلاً، أو هيك أمور. لا ترضي كل إشي بتشتهيه فوراً. طالما إنك بتريد تتحسن، إذن فعلاً أنت بدأت تتحسن. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا بهذا الفيديو. خبروني رأيكم وتجاربكم الخاصة بالتعليقات، وأشوفكم على خير. سلام.